الشيء اللي انا عم بعمله للببجي بلبنان ما في ولا لبناني عمله ولا حتى لبناني بيقدر يعمله، لانه لما يكون صار له 3 اسابيع مارر الموسم وكون لهلا مصنف 9 حسابات لل Conqueror، هذا لوحده فيك تقول عنه انجاز. واذا عندك ضمير ما بتخفي ضميرك وبتحكي ضميرك بال comment، لانه اذا بتزت كلمة سلبية بال comment من ورا هالفيديو بتكون انت شخص مغرور وشخص ما عم تقدر تعمل شي بحياتك. وغير هيك ال9 حسابات اغلبيتهم squad اوروبا وكيديات عالية، واخر حساب يلي صنفته من يومين كان مسكر معي على 27 نجمة. هلا في ناس بتستغرب انه كيف بهالسرعة بصنف الحسابات. اول شي شو ما بدك تفكر فكر، تقول عني هاكر قول، تقول شو ما تقول، هذا الشي بيرجع لك انت، بس انا مني مجبور فعل هاكر بحساب وبند الحساب، لانه اغلبية الحسابات يلي بستلمها قوية ومدفوع عليها مصاري خير الله، فمني ابن حرام حتى اجي فعل هاكر للزبون وطير له حسابه يعني. هلا.